افضل انا بيك انت. طب انا عايز حد يساعدني. هتقدر انت تمسك الهيلتي ده وتكسر بيه؟ ما انت متكسر. اه يا ابني ما التكسير ده كلام فاضي، ده انا جايبك انت عشان تكسر، انا رايح اشوف حاجه اهم من كده. طب كلام ما كلام فاضي التكسير، يلا نشوف الشغلانه المهمه وسيب التكسير لوحده. ما مهم التكسير ده، احنا لو ما كسرناش مش هنعرف نشتغل، ده اهم حاجه التكسير. مش عارف امسكك منين، انت مش قلت كلام فاضي؟ يبقى يلا نشوف المهم. كيف اهم حاجه التكسير الوقت؟ اخ منك انت، عايز تشغلني في حاجه وخلاص. يا حبيبي انت مش هتقعد فلوس، انت هتذلل ولا ايه؟ لا اما اقول لك ايه، امسك ال 50 بتاعتك اللي انت مش حاططني بيها من الليل معاك، ومش عايز شغل تاني. حبيبي يا خد يا ابني خد، ما تغدربنيش يا ابني، يا ابني ما تغدربنيش في النهار كده. روح يا عم هزلني من ال 50 جنيه بتاعتك، مش عايزها. ايه ماله ايه؟ 50 جنيه عطاها لي مش حاططني بيها من الليل، واما يقول لي جلد كسر في الحيطان. طب انا مش قلت لك تزوده 50 يا عم؟ ايه ال 50 تزود يا عم، انت بتدفع من جيبك. اه ده اللي انت زعلان عليه، ده اكله بس النهارده ب 70 جنيه، وعطى له 50 جنيه يعني 120 جنيه، رد عليه. 70؟ ليه يا حبيبي انت بتاكل ايه؟ طلبت بروست. بروست ده في البيت عند ماما وبابا، انما هنا كده مفيش بروست. هاتش يا حبيبي ال 50 جنيه وبخلي حد فيكم يعدي من شارعنا. طب ماشي روح سيبك منه يا عم، بكره نجيب غيره.